d'accord. Donc ne dépend pas ou dépend. Ne dépend pas لا يتعلق وهذا il dépend جاي bien sûr من هذا ext كيعني il dépend de quelque chose extérieur. هذا chose extérieure هو la quantité de matière. ant كتعني intérieur. intérieur يعني متعلق براسو ما متعلقش بشي حاجه برانيه. دونك شنو كنقصدو بان فاريابل اكستونسيف وان فاريابل انتونسيف؟ تخيلوا معايا شدينا واحد الكاس ديال الماء، ها هو هذا سيدي، هاد الكاس ديال الماء عنده واحد درجه حراره تي، نقولوا مثلا 10 دوغري سي، خلطناه مع كاس ديال الماء اخر، دونك نقولوا اننا خلطنا هنايا الفوليوم مثلا نقولوا 5 مليلتر، هنا في 5 مليلتر مثلا، حتى هذا سيدي عنده نفس درجة الحرارة اللي هي تي إيكال 10 مليلتر ولا 10 دوغري سي. شدينا هاد جوج كيسان خويناهم فواحد الكاس كبير، كاس كبير بيان سور، غنحسبو الفوليوم ديالو هي في 1 بلس في 2، دونك غادي نقولو انها شحال كتساوي لينا وي، دونك في 1 بلس في 2 سي 10 مليلتر. كنلاحظوا ان الحجم تزاد بينما درجة الحرارة بقات ثابتة ما تغيراتش. دونك تي كتساوي ليا شحال؟ 20 دوغري سي. دونك شنو كنلاحظ هنايا؟ ان تي 1 بلس تي 2 اي ديفيرون دو تي توتال، يعني ما يمكنش تجيني هنا واحد لا كونكلوزيون مهمة. لا température est un variable non additif. La température est un variable alors la température est un variable qui est non additive. شنو كنقصدو بنو additif؟ نو additif c'est-à-dire غير قابل للإضافة، يعني ميمكنش تشد تي 1 وتزيد لها تي 2. اوكي، la température est un variable non additif، متغير غير قابل للإضافة. بينما شنو يمكننا نقولو على لو فوليوم؟ لو فوليوم V est un variable additif. اوكي، شنو كنقصدو باديتيف؟ يعني قابل للإضافة. اوكي، علاش قابل للإضافة؟ لأننا ملي كنشدو V1 بلس V2 الاديتيف جاي من لاديسيون كتعطينا في توتال، ومنه أي فاريابل نو اديتيف فكيتسمى انتونسيف، يعني ما متعلقش بكمية المادة، ما متعلقش بشي حاجة اكسترن. دونك نو اديتيف هي اللي كنقصدو بها انتونسيف، ما متعلقش بشي حاجة برانية، واخا تزيدو على واخا تزيد الحجم درجة الحرارة تبقى ثابتة. باغ كونطخ في est un variable additif، علاش؟ لأنك إلا زدتي الحجم يتغير، دونك بالتالي additif كنقصدو بها هي اللي كنقصدو بها extensif. اوكي، دونك نو additif كنقصدو بها intensif، و additif كنقصدو بها extensif. فوالا، دونك هذا هو الفرق ما بين intensif و extensif. Et on va donner des exemples. donc يلا شباب تقدروا تعطيوني نديرو شي طابلو هنايا نعطيو فيه امثله ديال لي فاريابل انتونسيف مع لي فاريابل اكستونسيف. دونك intensif extensif.
يلا شباب عطوني مثال ديال الفاريابل انتونسيف. لا تمبيراتور، لا بريسيون، وي، حتى لا كونسونطراسيون، التركيز المولي حتى هو سي ان فاريابل كي نون اديتيف. لا ماس فوليوميك حتى هي سي ان فاريابل كي intensif, extensif, le volume, très bien, la masse, très bien, le nombre de moles, كمية المادة، زيدوني حوايج اخرين، oui, donc le volume, la masse, le nombre de moles, etc. هنايا quelques remarques على التشكيل اللي كيقولك اودي علاش لا concentration est un variable qui est intensif. pourquoi وهو la masse volumique، الكتلة الحجمية. سيرتو ملي كنبغيو نحسبو التركيز كنقولو ان التركيز لا كونسونطراسيون سي كتساوي ان سور في. وكيقولك كيفاش اسيدي هاد لو نومبر دو مول الي اكستونسيف و لو فوليوم الي اكستونسيف، فكيفاش غادي يعطيونا واحد لو فاريابل اللي هو انتونسيف؟ اي بان سي تو سامبلومون لان التغير كيكون فيهم بجوج. اوكي دونك سي جي شونج لا كونسونطراسيون راه كيتفاريا هذا وكيتفاريا هذا، وبالتالي كيبقى التركيز كونستونط. متفقين معايا؟ دونك باش تفهموا مزيان نديرو جوج كيسان مثلا ديال اتاي. الكاس الاول الحجم ديالو في ايكال 25 مليلتر، لو نومبر دو مول ديالو هو 3 النقيطات، نسميوها 3 مول بار لتر، 3 مول. اوكي 3 مول. نديرو اسيدي هنايا باش منخربقوش الوحدات، نديرو الفوليوم كيساوي 1 لتر مثلا باش يجينا التركيز ساهل في الحساب. الوغ ولا ما نحتاجو الكالكولاتريس. دونك نديرو اسيدي كاس ثاني الحجم ديالو شحال؟ هو 1 لتر نفس الحجم، و لو نومبر دو مول ديالو لو نومبر يعني عدد الحبات ديال اتاي اللي فيه مثلا 3 مول. الوغ شحال كيساوي التركيز هنايا؟ تري بيان، التركيز هو ان سور في، يعني ان مقسوم على في يعني شحال؟ هي 3 على 1 يعني 3 مول بار لتر. شحال كيساوي التركيز عاوتاني هنايا؟ هي 3 مول بار لتر. الوغ الا بغيت نفرض شديت هاد جوج كيسان وخويتهم في واحد الكاس كبير، دونك شديت هاد جوج كيسان خويتهم في كاس كبير. لاحظوا معايا الشباب، يلا شحال غيولي الحجم الكلي ديال الكاس؟ هي لترو زائد لترو، دونك في ايكال كومبيان؟ 2 لترو. اوكي 2 لتر. دونك شحال غتولي عندي هنا من النقطة؟ 1 2 3 غادي تزادو 3 مع 3 هي 6. داكوغ. دونك الا بغيت نحسب التركيز الكلي هنايا شحال هو؟ شحال كيساوي؟ يلا شباب تري بيان. دونك لو نومبر دو مول شحال؟ سي 6 مول. اوكي دونك سي تو سامبلومون غادي نجي ندير هو سي ايكال ان سور في يعني 6 سور 2 اي سافا me donner 3. اوكي شنو كنلاحظ؟ ان لو نومبر دو مول reste constante, ne varie pas, et c'est pour cette raison la concentration est un variable qui est bien sûr qui est intensif. De même, on peut faire la même chose pour la masse volumique. حتى هي la masse volumique الكتلة الحجمية c'est la même chose. C'est une masse divisée par un volume. Donc si je change la masse, je vais changer le volume, etc. Donc je peux démontrer la même chose. C'est bien. Alors دابا سيدي غادي ندوزو نشرحو واحد لا نوسيون تري انتريسونت اللي هي لا نوسيون دو فونكسيون d'état. Donc nous allons expliquer qu'est-ce que ça veut dire une fonction d'état. Donc fonction شنو هي شباب؟ fonction مشيتو تقلبوا على الترجمه الحرفيه ديالها تلقاوها هي وظيفه. اوكي فونكسيون فونكسيونير هو موظف، فونكسيون هي وظيفه. بينما الا جيتو تقلبوا عليها سيونتيفيكمون فونكسيون كنخدموها بزاف في المات. مثلا اف الاكس، اف الاكس est une fonction de x. مثلا اف الاكس égale 2x par exemple، يعني تتعلق ب x، يعني dépend يعني بدلالة x. دونك فونكسيون كنقصدو بها بدلالة المرحلة. اوكي ديتا هي المرحلة، وليطا شنو كنقصدو بها؟ كنقصدو بها جوج حوايج. ليطا انيسيال الحالة البدئية يعني قبل ما توقع لا ترانسفورماسيون، ليطا فينال يعني من بعد ما وقعت ليا لا ترانسفورماسيون. شنو كنقصدو بإن فونكسيون ديتا؟ دونك هنا غادي نعطيو واحد المثال باش تفيكسيو لي زيدي مزيان. دونك تخيلوا ان البروف